خوتي خوتي خواتاتي، خاصكم تفهموا واحد الحاجة الخوت. انا راه وليت هاد الايامات بزاف كنتعصب، فهمتوا الخوت؟ وانا غادي نفتح لكم اخوتي live وغادي ندير داك الهدف اللي انا محتاجاه في العمليه، وتشوفوا اخوتي المغاربة كلشي بعينيكم. الانسان اللي يقدر يدعم يدعم كيما الورده، من قلب تميه، من زرافه، من تيرشرش، من اي حاجة. اخوتي المغاربة بغيتكم توقفوا معايا، واللي غادي يطلع عندي في ال live ويقول لي غادي نصيفط لك فلانه ونصيفط لك فلانه، حيت كاينين الكذابين والكذابات. وتحياتي لولاد الناس وبنات الناس، غير كيبيضوا فيا وكيقردنوا فيا قدام الناس وقدام الداعمين ديالي، كيطيحوا مني، كطيحوا لي من المستوى ديالي انا وراجلي. المهم الخوت، انا غادي نفتح واحد ال live ونفتح لكم واحد الهدف، واللي كتب لي شي حاجة غادي يعطيها لي في ال live. انا بغيت التيك توك يديها، اللي قسم لي الله ماشي مشكل. انا مريضه الخوت وعندي فقر الدم وبزاف د الحوايج، ال tension كيطلع ليا وشحال من حاجة الخوت، وغادي تشوفوا اخوتي كلشي بعينيكم. انا بغيت اخوتي نمشي انا وراجلي ندوزو بيدينا ونشاركوا معاكم كلشي. الناس كاملين كيطيحوا مني في اللايفات، كيبقاو يقولوا لي ورينا الفراش، ورينا ما عندكمش بوطه، وريتهم اخوتي كلشي. راه لا اله الا الله اخوتي، اللي غلب يعف بارك. الخوت انا راني عييت وتقهرت. انا غادي نوضع لكم اخوتي الهدف، وهنا غادي ندير واحد ال live. وتحياتي لخوتي المغاربة، من اقل اللي بغى يدعمني يدعمني بورده باي حاجة. شوفوا الخوت العروقه في يدي، شوفوا الخوت كنهضر صافي تعصبت. شوفوا البنات، شوفوا اخوتي كلي وليت كنترعد. المهم الخوت، انا غادي ندير لكم live دابا. تحياتي لولاد الناس وبنات الناس، وتحياتي للمغاربة. كنوصل هذه الرسالة لخوتي المغاربة. المغاربة ماشي تا كطيح البقرة وكيقواو الجناوه كيقولوا كون ساعدنا. راه خمسة الوليدات اخوتي، خمسة، راه ما لقيناش اللي يوقف معانا في خمسة خمسة خمسة. راه من ناحية حتى فلوس طاكسي ما كنلقاوش باش نمشيو للسبيطار. يلا الخوت كنعيطوا l'ambulance كتعطل علينا، حتى كيوقع لهم مشكل، حتى كطيح البقرة عاد تيقوا الجناوه كيقول لك كون عيطتوا لنا نجيو نعاونوكم، كون تبعنا ليكم. دابا انا راه خوتي محتاجه ندير التحاليل، محتاجه خوتي نتبع في clinique، محتاجه خوتي المغاربة يوقفوا معايا من قليل. دعموني من ورده، من ورده، دعموني ورده ورده تيرشرش اللي كتب لكم الله سبحانه وتعالى. انا مزوقه فيكم اخوتي المغاربة، انا تراب تحت رجليكم اخوتي المغاربة، وعاش المغاربة ويحيى المغاربة. وتحياتي للخوت والخواتات، عافاكم اخوتي فهموني انا مزوقه فيكم. تحياتي لخوتي وخواتاتي. اخوتي انا راه شفتوا الحالة ديالي، الفراش ما عنديش، كنعس غير على الارض. البرودة قتلتني انا وولدي وفي كرشي، ولدي ولا بنتي، ما عندناش شكاشه، ما عنديش البوطه، كاستاتي كنتشهى ما كنلقاوش، كنمشيو غير المحلبه. عافاكم شوفوا من حالتي، الله يسهل عليكم. انا اكثر وحده كنحتاج الدعم انا وراجلي. انا مزوقه في خوتي المغاربة، انا تراب تحت رجليهم. الله يسهل عليكم اخوتي، عافاكم كنطلبكم كنترجاكم، الله يخلي لكم والديكم. دابا ديري الهدف اللي غيحصك وغيشاركوا معنا خوتي، الله يسهل عليكم. ها هي دابا غدير واحد ال live خوتي Maroco داخل الوطن خارج الوطن، المتبع المتبعات صغير كبير، واخا تعاوننا بال partage احنا غنديروا live، واخا تعاوننا خويا بالتكبيس من القليل للكثير، قليه بورده تيك توك اي حاجة نقتلوا هذا الملف، اي داكشي اللي غيخصها والهدف غنديرو. وبغيناكم اخوتي، ما كاينش اللي قلنا دوز الخاص دوز ال privé كدا حكا، الا بغينا دعم خليه دير تيك توك اخويا. من القليل كثير كيما تيدير السي معز السي الفقير، الله يخلي ليه وليدات الفاعلين الخير والداعمين ديالو، الله يسهل عليهم. تيقتلوا المش مباشر قدام الناس العوينة وتيقضيو الغرض الانسان. حتى حنا بشر وكاملين البشر، واحتراماتي لكم اخوتي. دابا داكشي اللي غتساهلو هي وباش غادي دير الهدف وغدير ال dossier وتتبع كلشي، احنا غنديرو هدف حقه يبان لكم الهدف تحقق، الامنية تحقق ديال تبت الناس ديال مرتي العزيزة. الله يسهل عليكم. اللي غيوقف معاه يضرب في الهدف partage تكبس باش ما كان قليل كثير، وسعداتك افعل خير ورحمة والديك، كانوا حيين كانوا ميتين، الله يرحمنا ويرحم الجميع. OK خوتي، دابا live خاص مباشر واحتراماتي لكم.